في الفترة الأخيرة العالم كله مقلوب بسبب انتشار جدر القرود. الناس خايفة يتحول لوباء عالمي زي كورونا والدنيا كلها تتقفل زي عام 2020، خصوصا أن منظمة الصحة العالمية أعلنت تفشي جدر القرود وأنه طريقة صحية عامة. طب إيه هو جدر القرود ده؟ وإيه اللي ظهره فجأة كده؟ وهل ممكن يتحول فعلا لجائحة زي كورونا؟ ده اللي هنعرفه في حلقة النهاردة. بس قبل ما نبدأ، أنا دكتورة سلمى ودي قناتي على اليوتيوب. ادعمنا بالاشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد. جدري القرود هو مرض فيروسي نادر من فصيلة أورثوبوكس فيروس، بينتمي لعيلة الفيروسات الجدرية اللي منها الجدري المائي العادي بتاعنا المعروف. لكن فيروس جدري القرود ده أخطر بكتير، لأن 10% من المصابين بيه بيكونوا معرضين للموت للأسف. الفيروس ده بيتنقل من الحيوانات للبشر، وبيتنقل من خلال إنسان مصاب لإنسان تاني سليم، من خلال التلامس أو استخدام أدوات المصاب، وبرضه بيتنقل من خلال العلاقات الجنسية. طب هو المرض ده حيواني المنشأ، بيتنقل للبشر من الحيوانات إزاي؟ عن طريق إن حد يلمس الحيوانات دي أو يتخدش أو يتعض منهم. المرض بيخش جسمنا من خلال الجروح أو الفتحات اللي في الجلد، أو من خلال الفم والأنف. الحيوانات اللي بتسبب بقى نقل المرض ده زي السناجب والفئران وكمان القرود. طب ليه اتسمى جدري القرود تحديدا؟ يعني هل لانها اكتر الحيوانات اللي ناقله للمرض؟ هقولك لا خالص. الفئران والقوارض بتنقله اكتر بكتير من القرود. ده غير ان القرود مش هي العائل الاساسي للمرض. القرود مظلومه يا عيني. بس هو اتسمى جدري القرود لان اول مره تم اكتشافه كان على القرود. العلماء بيقولوا إن الفيروس ده ظهر لأول مرة سنة 1958 بين قردة المكاك اللي كان بيتعمل عليها تجارب، ومن هنا جه الاسم جدري القرود. أما عن أول حالة بشرية ظهرت كانت سنة 1970 في الكونغو الديمقراطية. الله، طب ما الفيروس ده موجود من زمان اهو، ليه فجأة كده بقى خطير؟ هقولك لأن الفيروس ده نادر. الكل كان بيتوقع إنه مش خطير ولا حاجة، لكن الإهمال في متابعته كان غلطة كبيرة جدا، لأنه بيشبه لحد كبير مرض الجدري العادي بتاعنا اللي الطب قضى عليه من خلال اللقاحات. لكن بعد انتشار مرض جدري القردة، واللي ظهر مش بس في أفريقيا، ده انتقل كمان لدول أوروبا، فده بقى مؤشر خطير جدا إن لازم نتعامل معاه بجدية أكتر عشان ما يكونش وباء عالمي في السنين الجاية. فالفيروس ده لما ظهر في أفريقيا وفضل ينتشر في الكونغو وجمهوريات وسط أفريقيا، محدش مهتم خالص طبعا من الغرب لحد سنة 2003. طفلة أمريكية عندها 3 سنين، السنجاب اللي كانت مربياه عضها، وبعدها ظهر على جسمها بثور حمراء، اتصابت بجدري القرود. المرض بعدها ظهر في 70 حالة من الأمريكان، ومن وقتها الدنيا اتقلبت وما قعدتش، وظهر لقاحات كتير عشان يعالجوا المصابين بالمرض ويوقفوا انتشاره. الغريب ان في نفس التوقيت الكونغو يا عيني كانت بتعاني وبتستغيث من المرض، ومحدش معبرها خالص، طبعا بسبب الفقر وقلة الإمكانيات وغياب اللقاحات. ووصلت الحالات هناك بالآلاف، والكل عامل مش شايف حاجة، سواء من الغرب وحتى منظمة الصحة العالمية، لأن طالما المرض محبوس في وسط أفريقيا خلاص صعب يوصل عندهم، وخصوصا إن الفيروس ده صعب انتشاره زي أغلب الفيروسات. وفجأة في مايو 2022 ظهرت سلالة جديدة من جدري القرود في قلب أوروبا، واللي عرفت باسم الفرع الحيوي التاني بيه. انتشرت بطريقة رهيبة في دول كتير، منهم 110 دولة على مستوى العالم، وعدد الإصابات وصلت لأكتر من 87 ألف إنسان، والعالم كله كان في حالة فزع في السنين اللي فاتوا. والدكاترة لما حققوا في السبب الأساسي لقوا إن الممارسات الجنسية اللي عندهم هناك والقرف ده كان السبب، لأن معظم المصابين كانوا من الشواذ، وده باعتراف منظمة الصحة العالمية نفسها. الحالات وصلت للآلاف في أمريكا والبرازيل وأسبانيا، وبالرغم عدد الإصابات الكتير هناك إلا إن الكونغو وقتها كان عدد الإصابات مش كتير قوي. الله، طب ازاي المرض ده وصل اوروبا بالرغم ان كل كلامنا عن ظهوره في افريقيا وجمهورية الكونغو تحديدا؟ هقولك يا سيدي، الحكاية بدأت ببساطة في جزر الكناري، وهي جزر تابعة لأسبانيا في المحيط الأطلسي. كشفت صحيفة ديلي ميل البريطانية إن كان في للأسف مهرجان ضخم للمثليين الشواذ حضروا حوالي 80 ألف شخص. المهرجان ده اسمه ماسبالوماس برايد، بيقام كل سنة في شهر مايو. المهرجان ده حضره 80 ألف شخص. الجهات الصحية هناك بدأت تحقق في احتمال إن المهرجان ده يكون السبب في انتشار جدري القردة على مستوى العالم. ناس كتير من بريطانيا وأوروبا كانوا مشاركين في المهرجان ده، وفي احتمال إن بعد رجوع المشاركين دول لبلادهم يكونوا نقلوا المرض ونشروه بين الناس. المصادر الصحية قالت لصحيفة البايس الأسبانية إن من بين 30 شخص تم تشخيص إصابتهم بالفيروس في مدريد، كان في عدد كبير منهم حضروا المهرجان ده، بس مش معروف لحد دلوقتي هل إذا كان واحد منهم كان المريض رقم 0 ولا كلهم اتصابوا في المهرجان نفسه.
وقالت وكالة رويترز إن بعض المصابين في تفشي جدري القردة كانوا رجال مثليين. وكالة الأمن الصحي في المملكة المتحدة أكدت كمان إن الحالات الأخيرة في بريطانيا وأوروبا كانت بتخص الرجال المثليين وثنائي الجنس، وده مسبب قلق كبير للمسؤولين منظمة الصحة العالمية، لأنهم خايفين انتشار الفيروس ده بين الناس لما يتجمعوا في حفلات ومهرجانات جاية في أوروبا. هل ممكن يكون انتشار المرض ده يكون عقاب وابتلاء من ربنا عظيم زي قوم لوط بسبب انتشار المثلية والشذوذ والترويج ليها الدائم من دول الغرب؟ اكتبولي رأيكم في التعليقات. وطبعا وقتها منظمة الصحة العالمية أعلنت حالة الطوارئ وظهرت اللقاحات وقدروا يحجموا المرض وعدد الحالات قل، بس برضو كان في إهمال لسه في أفريقيا. وفي مايو 2023 منظمة الصحة أعلنت إنهاء حالة الطوارئ خلاص في أوروبا، ونسيت خالص الأزمة في أفريقيا واتقفل الموضوع. المشكلة إن في الكام شهر اللي فاتوا زادت عدد الإصابات جدا في الكونغو، ووصلت ل 15,000 حالة وحوالي 500 حالة وفاة، وده من المتحور الجديد كمان مش من الفيروس العادي. والمتحور ده انتشر في 12 دولة حوالين الكونغو زي كينيا ورواندا وبروندي، وبعدها وصل للأمريكتين وأوروبا. بعدها ظهرت في السويد وباكستان، ومن بعدها رجعت منظمة الصحة العالمية في أغسطس 2024 أعلنت حالة الطوارئ، وأعلنت إنها هتساعد الكونغو في الحد من المرض والدول الأفريقية، ويوفروا اللقاحات بميزانية متواضعة حوالي 15 مليون دولار. المشكلة إن الجرعات المتوفرة لجدري القردة حوالي 200 ألف جرعة فقط، في حين إن جمهورية الكونغو لوحدها محتاجة حوالي 10 مليون جرعة، وده مسبب أزمة لمنظمة الصحة العالمية إنها مش واثقة إنها تقدر تكفي كل الاحتياجات دي. فهل دي ممكن تكون لعبة تجارية جديدة لصالح شركات الأدوية زي ما حصل أيام كورونا كده لبيع لقاحات وعلاجات بمليارات الدولارات للدول الفقيرة زي أفريقيا؟ الله أعلم. هو الحمد لله إن اللقاح المتوفر حاليا ناجح بنسبة 80%، وحاليا بيتم عمل دراسات عليه عشان يكون فعال بنسبة أكبر. طب ايه هي اعراض جدري القردة؟ اعراضه بتشبه اعراض الجدري العادي زي الحمى والصداع والام العضلات، لكن بتكون اخف شوية في اول 5 ايام. بعدها بيظهر طفح جلدي على الوش واليدين والقدمين وبثور بتتقشر بعد كده. في معظم الحالات الاعراض بتختفي لوحدها بعد اسابيع قليلة، والفترة اللازمة لشفاء المريض بتكون من أسبوعين ل4 أسابيع. لكن في بعض الحالات بيكونوا عرضة لأعراض خطيرة زي الأطفال وحديث الولادة والحوامل والناس اللي عندهم نقص في المناعة، ممكن تؤدي للوفاة لا قدر الله، لكن ده في حالات قليلة، وده حسب كلام منظمة الصحة العالمية. والمنظمة بتحاول تحد من انتشار الفيروس ده حاليا عن طريق الإجراءات الأمنية زي التباعد والكمامة والتأكد من صحة الحيوانات والتطهير الدائم بالكحول. الغريب بقى ان بيتم تداول دلوقتي على السوشيال ميديا مقطع فيديو للمنجمة ليلى عبد اللطيف بتصريحات غريبة عن توقعاتها عن انتشار فيروس يشبه كورونا بيصيب الجلد وانه هيبقى جائحة. فهل تفشي الفيروس ده ممكن يكون مفتعل زي كورونا مثلا او متخطط ليه؟ لان الناس اللي زي ليلى عبد اللطيف دي بتبقى ادوات لدول الغرب ان هم يستخدموهم يتكلموا باسمهم او يتوقعوا حاجات هتحصل. هم مش بيتوقعوا ولا حاجة، هي الحاجات دي بتبقى مترتب لها قبلها اصلا. لكن طبعا كذب المنجمون ولو صدفوا، لا يعلم الغيب إلا الله. طب هل المرض ده ممكن ينتشر ويتحول لجائحة عالمية زي كورونا كده؟ هقولك بإذن الله ده ما يحصلش. ليه؟ لعدة أسباب. لأن فيروس كورونا كان فيروس سريع الانتشار جدا، بينتقل عن طريق النفس والرذاذ والتلامس وطرق تانية، عشان كده انتشر بسهولة. أما جدري القرود فيروس بطيء بيحتاج ظروف معينة منها التلامس المباشر جدا. السبب التاني لأن فيروس كورونا كان فيروس جديد على البشرية نوعا ما، مش مستعدين ليه. الدكاترة قعدوا فترة لحد ما يطوروا لقاح. أما جدري القرود معروف للدكاترة من سنة 1958 زي ما قلنا، ولقاحاته معروفة، وليه على فكرة 3 لقاحات كمان والدكاترة بيطوروهم. ففي المجمل الفيروس أقل خطورة، فإن شاء الله الموضوع ما يتطورش ويتحول لجائحة. بس المهم الكل يخاف على صحته والتباعد عن أي شخص مصاب بالفيروس، والأهم كمان إن المصاب يعزل نفسه وما نقربش من شخص ظاهر عليه أي حبوب أو بثور، وما نستخدمش أدوات غيرنا، ونبعد قدر الإمكان عن الحيوانات وما نلمسهاش بما فيهم القطط والكلاب اللي في الشارع. وربنا يسترها علينا جميعا ويرفع عنا الوباء والبلاء يا رب العالمين. لو وصلت معايا لحد هنا فأنا بشكرك جدا. أتمنى تكون الحلقة عجبتكم، ومستنية رأيكم أكيد في التعليقات، واستنوني في فيديو جديد، ودمتم في أمان الله. مع السلامة.